King of the track. ايو، ولا منو على المايك؟ اسمع مني يا حبيب ماما. ماما، شلون اصير مشهور؟ كوكو، شلون اصير فرفور؟ عادي، اي انتقاد بناء قول له خسئت. بابا، شلون اصير امور cute واسمي مرمور؟ انا اقول لك، اذا لم تستحي افعل ما شئت. ماما، شلون اصير مشهور؟ كوكو، شلون اصير فرفور؟ عادي، اي انتقاد بناء قول له خسئت. بابا، شلون اصير امور cute واسمي مرمور؟ انا اقول لك، اذا لم تستحي افعل ما شئت. انا كنت داش انصح بس حال الحول، قلت للضمير اصبر يمكن في عقول، بس جنس يغني ولا معجبين. يا دكتور الوضع، اغسل مخك بديتول. سويت غسل مخ، قلت لعل وعسى جاري، اكتشفت ان الاعلان جار عليهم جر، وهو صغير يفكر ياخذ بورش ولا فراري، ولما يكبر يواجه تحدي شلون استقر. اما الرابر الخليجي مشكلته مشكله، مشكلته ما يفكر الا انا وانا، اللهم نفسي وبس. القمه يا عزيزي لا تقول I'm a killer، القمه تبي همه مهم واحد كل همه diss. برامج التواصل الاجتماعي، ركز عدل وخليك واعي، ثقافة مفاجأة ودراسة عقول، 1 + 1 = 3، مو معقول. ماما، شلون اصير مشهور؟ كوكو، شلون اصير فرفور؟ عادي، اي انتقاد بناء قول له خسئت. بابا، شلون اصير امور cute واسمي مرمور؟ انا اقول لك، اذا لم تستحي افعل ما شئت. ماما، شلون اصير مشهور؟ كوكو، شلون اصير فرفور؟ عادي، اي انتقاد بناء قول له خسئت. بابا، شلون اصير امور cute واسمي مرمور؟ انا اقول لك، اذا لم تستحي افعل ما شئت. yo yo، اخلصك، انا ما رديت، لا تسالني لاني انا ما رديت. رش رش، متى بترجع؟ انا ما رديت، انا ما رديت، انا ما رديت. ايام وسنين كنا عايشين جيل الطيبين، سويت مقارنه شنو كنا وين صرنا، على امل اني اقدر اساعد جيل الحين، اكتشفت ان الطيبين مجرد بس مسمى. جر الزمان جر عليكم جر، وبيتم يجر فيك لين يطيح حظك. وين مفكر انك توصل بدرب كله حفر؟ اسمع هذه النصيحة واستقبلها من فضلك، ب 2016 ما يردك الا لسانك. اذا ودك توصل بشهرتك للعالي وحسيت ان الدنيا وقفت علشانك، بوس لي ماما وكوكو وابو مرمور الغالي. ماما، شلون اصير مشهور؟ كوكو، شلون اصير فرفور؟ عادي، اي انتقاد بناء قول له خسئت. بابا، شلون اصير امور cute واسمي مرمور؟ انا اقول لك، اذا لم تستحي افعل ما شئت. ماما، شلون اصير مشهور؟ كوكو، شلون اصير فرفور؟ عادي، اي انتقاد بناء قول له خسئت. بابا، شلون اصير امور cute واسمي مرمور؟ انا اقول لك، اذا لم تستحي افعل ما شئت.